Bonjour, شراتكم كامل بخير. C'est la quatrième vidéo مع transfert de chaleur. La dernière fois بدينا le cas du mur composé et درنا le premier cas ديالو هذا. حبيت نهضر على قبل ما نروحو لو دوزيام كا. La dernière fois قلت لكم بلي هادو يعطون parallèle mais غلطت، هادو en série. Sinon les lois et tout sont tout juste. C'est que كي عاودت شفت لا فيديو رماركت روحي بلي كنت نغلط في الهضره. هادي en série et هادو parallèle. Merci. دركا حنبداو هاد لو كا ديالنا كيكون عندنا ان مور كومبوزي parallèle. هذا واش فيه لو دوزيام كا جونغ كراف صغير. il suffit بك تبعوا على لو برانسيپ تاع لا دانيير فوا. لا دانيير فوا ياك درنا هاد لو لوا ديال كيو بوين اي ايغال ا دلتا تي سور لا سوم دي ار اي. قلنا بلي ار اي هي او سور كا اس. دركا هنايا كي راهم لي كوش ديال هاد لو مور فوق بعضاهم يجوا. نوريلكم هكذا لي كوش هاك تشوفوا فيهم فوق بعضاهم. لا دانيير فوا حنا درنا لو او هو اللي يتبدل اي لو اش توجور كونستون. هادي نو هادي لو او سي لو ميم توجور مي شنو لا هوتور دو شاك كوش تتبدل بيان سور لا ماتيير. دونك كي تتبدل لا هوتور تتبدل لا سيرفاس اي كي تتبدل لا ماتيير يتبدل لو فاريابل كا. سينون درك حنا هاد الشكل هذا ولا بيان شيون في واش يفكرنا فواحد العفسه قريناها في لا فيزيك. اي بان سي كوا تاع الذره كي نديروا الربط على التفرع هاكا تشوفوا فيها هادي R1 R2 R3 راهم متفرعين. كيفاش نحسبوا R ايكيفالون في هاد لو كا؟ هي هكذا 1 sur R ايكيفالون تيغال 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3. سي لو ميم برانسيپ هنايا. درك تقولوا لي كيفاش لو ميم برانسيپ واش دخلها فيزيك في لو مور ديال ترانسفير. دونك نبداو نديرو كيف نبداو نحسبوا الكيو بوين مع بعضنا. حنا واش قلنا الكيو بوين باش نحسبوه كي تكون عندنا لا كوندكسيون يعني كي يكونوا كاع ما كانش موفمون نبداو نوتيليزيو لا لوا دو فوريي. هذه هي كنا نقولوا نوتيليزيو لوا دو فوريي مي لا دانيير فوا حسبنا ديال شاك كوش كيفاش تجي سي لا ميم شوز. بعدا استنتجنا واحد لا لوا ديال كي يكون عندنا مور كومبوزي لقينا Q point égale à delta t sur la somme d'I. Alors, delta t c'est quoi? Delta t هي اللي تبدا من la première moins la dernière. Donc c'est T1 moins T2. Et les RI كيفاش نحسبوهم؟ كما قلت لكم la somme دي RI هي كما هنايا c'est R équivalent. Donc 1 sur R plus 1 sur R plus 1 sur R. La même chose. نتخلعوا ما والو. عندنا 1 sur R équivalent ديالنا هنا نقصد هذه est égal à 1 sur R1 plus 1 sur R2 plus 1 sur R3. Le R, je connais allé la dernière fois. On a le R est égal à E sur KS. Le E, c'est un constant. Le H, il se بدل. Donc, il se بدل la surface. Et le K, comme c'est à 3 matières, donc 3 K. Donc, كيفاش نلقاو ال S. Le transfert يصرى هكذا. هكا ويجي ويروح ويجوز هكا. دونك شكون اللي هي اللي حتجي عموديه عليه؟ هي هاد لا سيرفاس. دونك نحسبوا المساحه تاع هذا سيرفاس تاع هذا ولا سيرفاس تاع هذا ولا سيرفاس تاع هذا. نبداو S1 est égal à quoi? est égal à H1 fois L. و تاع deuxième couche c'est H2 fois L. تاع la troisième c'est H3 fois L. Donc نكتبهم لكم هنا et les voici. هاي c'est que عوضت الاس HL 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 1 2 et 3. هذه هي 1 sur R équivalent. donc حنا هذه واش نديرو بها؟ R équivalent هي la somme de RI. donc Q point est égal à T1 moins T2 sur la somme de RI sur هذيك هايدك هنايا E sur KS KS KS. دونك حنا راهي 1 sur E. دونك نقدروا نرجعوا E جو المقلوب. كوم سي E سي ان كونستانت دونك نورمال هادي كاع نسميوهم نحددوا جو المقامات خلاص. R ايكيفالون هذا المقلوب دونك لازم نقلبوه كيما قلت لكم. R ايكيفالون ايغال هادي. دونك Q point est égal à delta T sur هذا كاع
sur R équivalent. هكا delta t sur la somme de R. Donc ديروا في بالكم عفسه pour mieux composer يكونوا هكذا نعيطوا لهم en série c'est le premier cas اللي درناه la fois passée وكي يكونوا هكذا في بعضهم c'est parallèle c'est le deuxième cas تاع اليوم. هذا واش كاين سينو عنده لو ميم لوا نخدموا به اللي هو هذا تتبدل برك في لا سورفاس تاعنا. هاد الاو راهو كونستون والاش اللي يتبدل. لا دانيير فوا درنا الاش كونستون على حسب ليكزارسيس سينو حنا عندنا دو كا سوا كيكونوا هكا ولا هكذا. دركا لا فيديو اللي موراها ان شاء الله حنبدا لكم ديال كيكون عندنا ان سيلندر فوق نشوفوها. ميرسي.